من لا يحبك لن يحبك حتى ولو قدمت كل موجبات الحب. والذي يراك سيئا لن يراك طيبا حتى لو لبست جلباب الأنبياء قلبا وقالبا. والذي يراك مظلما لن يرى فيك النور حتى لو تدثرت بالشمس. والذي يراك كاذبا لن يلمس في أحاديثك الصدق حتى لو كنت لا تنطق سوى بالقرآن. والذي يراك متسخا لن تكون في عينيه نظيفا مهما فعلت، وحتى لو غرقت في بحر المثل والأخلاقيات. لذلك عش حياتك